يا صباح الخير اخوتي، لقيتوني جالس هنايا دابا كنتفرج في اليخوت ديال المليارديرين. المهم اليوم غادي نحاول نعمل واحد الحصة ديال الباركور، ولا غنحاول نتريني في الرمل على حسب الجو. كنظن غالبا غطيح الشتا حيت الجو غيومي جدا شديد الغيمان. المهم علاش بغيت نتريني الباركور؟ حيت نهار الخميس ان شاء الله غادي نعمل واحد العملية الثانية ديال يدي، واخا هيدا غنتريني الباركور حيت غنتوحشوا الصراحة. واهم حاجة واخا كنت معطوب راه غنحاول نعمل فيديوهات كيفاش كندوز النهار ديالي وانا معطوب كدا الاتاويش، ما غنوقفش، فهمتي؟ المهم غادي نكملوا، هذه اهم حاجة. وقبل ما نبداو الفيديو كنتمنى تدعوا معايا دوز هذه العملية بخير وعلى خير. واحد الحاجة كيقول لك انها ممنوع الكانون، ياك؟ ممنوع الكانون ولا سوني. انا عندي GoPro الشريف، ملي تعملوا ممنوع GoPro ديك الساعة. دابا هنايا ممنوع الصياده، ممنوع الصياده وممنوع القاء نفسك عند التهلكة، حيت هنايا الحجر عندك تساطي وتجي في الحجر، فهمتي؟ صافي هادشي اللي كاين اخوتي، هادو هما القوانين. نتوما عندكم كاميرا هنايا بزاف، علاش نتوما كتصوروا وانا لا؟ ها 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 ها. دائما تكونوا كتقطعوا الطريق دائما شوفوا على اليسار ديالكم وشوفوا على اليمين ديالكم. كنت ماشي وانا نلقى هتلر هنايا. اش كتسمى اخاي هتلر هنا؟ اللي كيفتش على هتلر ها هو هنايا خوتي. اش غنعملو دابا على هاد الحساب هذا؟ غنمشيو نترينو باركور وصافي، غنمشيو لواحد spot اسمو فيكتور. يلا بحالنا. 2000 years later. المهم اخوتي مرحبا بكم في spot ديال فيكتور. هاد ال spot هذا ديال فيكتور هنايا فين كيترينيو الناس باركور. سقسيو على spot ديال فيكتور غادي يوريوها لكم، جا حدا مرسى. قلت هاد العشية عندي شوية د الوقت نتريني شوية ديال الباركور، حيت شحال ما ترينيت الصراحة. كنا نتحركوا شوية قبل ما نعملوا العملية، حتى الا عملت العملية ما نعرفوا يقدر يبرا لي يدي عاود، حيت دابا يدي كيفاش عامله ما كنقدرش نتنيها، ما كنقدرش نطلقها. دابا ما نقدرش نتريني الصراحة بها، غير باغي نتحرك شوية وصافي. نبداو على بركة الله الحصة ديالنا، let's go. هاد السيد اللي هنايا ما بغاش يبعد لي ما في البلاصة. الشقمه صاحبي مع المغاربة. هاني ماشي مشكل. المهم قبل ما نبداو خصنا نعملو بين يدنا على حسب ان هاد البلاصة باقي عندي ضعيفة شوية. ها هي جبتها. هيا بنا لنبدا التدريبات. المهم اول حاجة غادي نحاولوا نعملوها، هاد السور هذا تقريبا طويل، خصني نحاول نطلعو بالليزي. عرفتي شنو كاين اخوتي؟ نزعم بجوج يدي. الصراحة الشعور كان مزيون. عرفت شحال ما عملتها؟ كانت شوية د الخلعة انني نقدر نادي ديك العصبة ديالي. الحمد لله الحمد لله ملي درت. والله لا تكون احسن خاتمه قبل العملية. المهم اخوتي كانت حصة تدريبية بسيطة، تحركنا شوية. دابا لقيتوني كنجمع قشاوشي نمشي في حالي للدار، نمشي نتغداو ونرجعوا للخدمة عاود. الجولة بين دابا هذا شوية كاملة مكرفسه. هاد الحصة ما كانتش شي حصة، غير بغينا نجربوا داك الشعور ديال الباركور حيت غادي يتوحشوا الصراحة مده عاود. بغيت الصراحة نطلع شي سطح، ما عنديش الوقت بزاف. هادشي اللي كاين الاخوان، تنشكركم بزاف على المشاهدة. هاد ال vlog ما يكونش طويل بزاف، شنو كتسناو باقي؟ نغديكم معايا مزيان تبارك الله. تسناو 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 تما اقاني نعطيكم تشربوا حيت عرقتوا معايا. هاك اللي بغى شي ثلاجه ولا شي حاجة، ها هو ال ticket ديالو. قال الا بغيتي شي ثلاجه باش تبرد في هاد الصيفية، هذا هو الاعلان. الصراحة غادي نديكم معايا في واحد النزهه من هنا حتى للدار. الجرو هذا بقى مخلوع مني، غيدخل في واحد خانه بيكالا. هاد راه الله. حنا رجعنا اخوتي. المهم سمحوا لي بزاف حيت ما هضرتش على شي موضوع مهم في هذا الفيديو هذا. الفيديو اللي ماجي غادي يكون مورا العملية ان شاء الله. غادي نعاود لكم على العملية الاولى كيفاش دازت لي، وهاد الفترة كاملة ما بين العملية الاولى والعملية الثانية. صافي هادشي اللي كاين اخوتي. شكرا بزاف على المشاهدة، وما تنساوش تعملوا subscribe وداكشي والاتاويش راكم تما. شكرا بزاف، يلا bye bye.